السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. هنعمل معانا هنا بقى فرخة مشوية، هنعملها كده يعني زي المشوية بالظبط. احنا عاملينها كده في الحلة كده، بس زي المشوية بالظبط ما شاء الله. يعني هوريك الطريقة، هتبقى معانا محشية كده وزي العسل. اول حاجة كده نحضر بقى معانا، هنعمل معاها طبعا بسلة، وهنعمل معانا شوية رز كده بشعرية. وعشان نحضر بسلة معانا جبنا حلة وحطينا فيها حتة سمنة، ونزلنا كده ببصلاية كده مخرطينها خرط رفيع. دخلت بقى على خدت لون معانا اهيت. قبل ما تاخد لون معانا بننزل بمعلقة توم مفروم. وهنا بقى يا دوب هندبلها، يعني هنصفرها بس مش عايزينها حمرا قوي. معانا طبعا بقى الطماطم بتاعتنا مجهزينها، ضربينها في الخلاط ومصفيينها من القشر بتاعها. هننزل كده على على البصل، وهننزل بقى بمعلقة صلصة معانا، وهنحط بقى فلفل وهنحط ملح بس كده. اي طبيخ طبعا بنحط له فلفل وملح بس، فلفل اسود، يعني مش بنحط اي حاجة تاني. انا عن نفسي بعمل الطبيخ كده، اي طبيخ احمر بنحط له فلفل اسود بس توابل. هننزل بقى معانا البسلة، ومعانا طبعا البسلة بنقطع عليها جزر غسلينها كويس قوي، وهننزل عليها كده على الشوربة، وهنسيبها كده لحد ما تتسبك معانا. وهنيجي بقى لما تسبك معانا عشان نحشي الفرخة بتاعتنا الجميلة دي، بنروح جايين حاطين حلة وحاطين فيها نقطة زيت صغيرة، وجايبة الكبدة والقناصة بتاعة الفرخة بتاعتك مقطعاها كده رفيع، وبتنزلي تشوحيها تاخد تشويحة معاكي. رحنا جايبين الرز بقى غسلينه ونازلين كده على الكبدة والقناصة اللي احنا مشوحينها، وهنقلب بقى كده فيها. انا مش بحط بصل ولا بحط اي حاجة خالص، زي الطريقة دي كده ما شاء الله، يعني جميلة جدا، جربيها بإذن الله تعجبك. هننزل بفلفل اسود، وهنا كان دلق مننا الفلفل الاسود الحمد لله يعني. وهتحطي بقى ملح، وهنحط بقى كركم عشان يديك اللون الاصفر الجميل بتاع الرز بقى. وهنروح جايين بقى نازلين بقى بالمية بتاعتنا، ومش بنحط قاعد الرز كله، بنحط نصه بس عشان احنا عايزين الرز ده نص سوا، وبعدين نرجع نكمل سوا تاني. علينا بقى عليه البوتاجاز لحد ما استوى معانا اتشرب. هنهدي عليه بقى النار، بس احنا عايزينه نص سوا عشان هيكمل سوا مع الفرخ. هنطفي بقى كده عليه. وهنا بقى كانت البسلة اتسبكت كده معانا بقى كده شوربة احنا كنا حاطينها كده في الفريزر، طلعناها فكت معانا، ورحنا جايين واخدين معلقة كده. وهنزود بقى مية، وانا عن نفسي في الطبيخ بالذات بحط شوربة على مية، ولا بحط مية خالص ولا بحط شوربة خالص. ما عندكوش شوربة حط مكعب مرق الدجاج وحط مية، هتاكلي احلى طبيخ ان شاء الله. كان بقى في الكفتة، ان كان في البسلة القلقاس، اي حاجة انا بعملها بنفس الطريقة دي. هنا بقى غسل الفرخة معاكي غسلة حلوة قوي، يعني احنا نقعينها في محلول ملح وغسلينها وشاطفينها ومصفيينها. وهنجيب بقى الرز بتاعنا، هنحشي بقى الفرخة بتاعتنا من جوه كده، وهنحشيها من تحت الجلد بقى، وظبطي كده الفرخة. ولا تمليها قوي ولا تنقصيها برضو، عشان لو ملتيها قوي الرز مش هيستوي معاكي. ولو برضو مش حطيتي الكمية بتاعتها مظبوط، الرز بتاعنا هيعجن معاكي. هي كده تمام قوي. هنكتفها بقى معانا، عصلجت بقى معاكي بقى زي ما تعصلج معايا دلوقتي. هنروح جايبين خلة اللي هي بتاعة الشيش طاووق دي، ورحت جايه انا كده مقطعاها، وهعملها زي ما هوريكي دلوقتي عشان ما تكبش يعني بالطريقه دي كده. احنا يعني احنا كده جبسناها يعني. شايفه المنظر؟ عشان ما تجيبش كده رز من اي مكان. وبعد كده هنشيله بعد ما تسويها دي عادي خالص، مفيش اي مشكله. هنا بقى علقنا على الميه بتاعتنا غليت، نزلنا بورق لوري، ونزلنا بطماطم، ونزلنا ببصل. غليت معانا الميه، تنزلي بقى بالفرخه بتاعتك كده.
وهنسيبها بقى معانا لحد ما تستوي معانا، وهنرجع نحمرها مع بعض وهنشوفها. ما شاء الله يعني هتعملي الطريقة دي وهتدعيلي. جينا بقى لبقية الرز بتاعنا، رحنا جايين بقى مغليين مية. طبعا هتغلي مية عشان ما يعجنش معاكي، وتروحي جايه مزوده بقى الرز بتاعك كده شويه، وهتروحي جايه مسوياه. طبعا بتقدميه تحت الفرخه، بتقدميه كده جنب الفراخ، جميل جدا. بيتاكل قبل الفراخ، الرز ده بيبقى طعمه حلو قوي. الفرخه معانا بقى هنا كانت خلاص دخلت في السوا اهيت. هننزل بقى بالملح بتاعنا، وهننزل بالفلفل الاسود، هننزل بقى بالفلفل الاسود وننزل بالملح بتاعنا ونسيبها تكمل سواها، وهنشوفها مع بعض دلوقتي. هنا بقى كانت الفرخة بتاعتنا استوت. جبنا معلقة صلصة وعليها سقطة زيت وشوية ملح صغيرين وشعرة فلفل اسود صغيرة، وهندهن بقى الفرخة بتاعتنا كده دهنة حلوة قوي كده، وهندخلها بقى الفرن على درجة حرارة عالية. طبعا هنحطها في الرف الاوسط، وهنشغل الشواية عشان هي مستوية معانا يا دوب، احنا بس عايزين نديها وش كده تحمير بس. هي كده بقى جيزت معانا هيت يا دوب، بس على هنحطها بس في الفرن تاخد بقى لون. وهنا بقى كانت البسلة خلصت معانا هيت، زودناها استوت ما شاء الله. حبة بسلة يعني عسل عسل يعني. وهنا بقى عملنا الرز بتاعنا بشعرية، ودي الفرخة بتاعتنا كانت استوت، وكده الاكل بتاعنا كان خلص. يلا عجبك الفيديو بقى اشتركي في قناتي وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولايك للفيديو ما تنسينيش في اللايك. حبة رز بشعرية برضو كده جنبهم ما شاء الله يعني. يلا ما تنسينيش بقى في اللايك، اهم حاجة اللايك بيرفع الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسيبكم في رعاية الله وحفظه.